في ال partie هذيا باش نحكيو، برشا قالوا لي احنا مغرومين بال voyage اما ما نعرفوش شنيا نعملوا ولا كيفاش نبداو. C'est simple، اول حاجة تبداو برواحكم. مش معناها تبداو برواحكم، c'est le fait معناها d'alimenter votre passion. ريت انتم passionnés مغرومين بحاجة تاليمونتيوها. نبداو بمرحلة انك ماكش باش تسافر، ما يسالش اقعد في تونس المدة معينة، اما alimenter، اخدم ترينا كيما نقولوا l'entraînement. باش نقول لكم كيفاش هي الحكاية. C'est une passion، مانيش باش ندزكم انا باش تعملوا حاجات كيما هكا، اما ما يسالش des recommandations pour vous. اول حاجة القراية نتاع الكتب. انا مغروم برشا ب les récits de voyage، كما قلت لكم قبيلة تربيت على Jules Verne، le géant voyageur، écrivain voyageur الفرنساوي. وتوا في ال littérature contemporaine نقرا زاد les récits de voyage، وانا زاد بيدي je suis un écrivain voyageur. ان شاء الله زاد توا نحكي لكم في الاخر على الكتاب نتاعي اللي باش يهبط. Je recommande pour vous الكتاب هذايا اللي pratiquement بدل لي ال perception نتاعي des choses، ولا il a appuyé sur cette perception. Donc الكتاب هذايا نتاع le grand Sylvain Tesson، هو عمره 43 سنة اكاهو، فرنساوي. Il est un écrivain voyageur، il est un géographe. Profil كيما profil ي plus ou moins، ديما نلقى روحي برشا في الكلام comme si انا قاعد نكتب. الكتاب هذايا اسمه L'éloge de l'énergie vagabonde. Justement هو هنا il essaie معناها de faire l'éloge نتاع l'énergie اللي تخرج من l'âme ومن l'être humain. Est-ce que le corps هذايا il est capable de marcher des milliers de kilomètres ou pas؟ اش عمل هذايا tout simplement؟ علاش هو الاسم؟ Juste نحب نفسر لكم الاسم. هو اش عمل؟ عمل من كازاخستان، من اوزبكستان حتى اللي هي في l'Asie centrale، في منطقة نتاع تركستان، حتى ال mer Méditerranéenne في تركيا. قعد يتبع في pipeline، قعد يتبع فيها ال pipeline هذه فيها البترول. Donc على ذي هو سمى éloge de l'énergie vagabonde. ماهوش يعمل في l'éloge نتاع البترول، اما يعمل في l'éloge نتاعو هو personnellement، كيفاش هو il est capable de marcher، معناها l'énergie vagabonde، l'énergie نتاع المشي، نتاع الحركة ونتاع كل شيء. قاعد يمشي à pied ويمشي بال vélo ويكامبي وكل شيء، ما يستعملش pratiquement ما يستعملش في tout ce qui est معناها كراهب و transport en commun. هذا باش يبدل لكم حياتكم الكتاب هذايا، ولا باش يبدل لكم مش حياتكم، mais ال perception نتاعكم وال vision نتاع ال voyage. Je le recommande fortement، لازمكم تقراوه. À part Sylvain Tesson، فما d'autres récits de voyage معروفين تنجموا تقراوهم، كيما Dans les forêts de Sibérie نتاع كيف كيف تاع Sylvain Tesson، وعنده un documentaire très intéressant اللي يحكي فيه على قعد هو en ermite، عمل l'ermitage نتاعو في cabane en pleine Sibérie، وقعد 6 mois في cabane. اقرب voisin ليه كان على 20 كيلومتر، اقرب voisin ليه كان يعيش ب tout ce qui est معناها يصطاد في ال lac Baïkal، وبالرغم كانت glace وكلها يحفر هكايا ويصطاد في الحوت، يعيش عنده مضروم يصطاد به، فهمت؟ ما يعيش في وسط الكتب نتاعو، عامل الجو نتاعو. حب يشوف كما قال هو في الكتاب، un jour باش يجينا نهار وباش تولي ال solitude وباش يولي ال froid هما اغلى حاجات في العالم، على خاطر توا الكوكب نتاعنا ماشي vers le réchauffement climatique entre guillemets، هو اللي هو cycle normal، mais bon ماشي vers le réchauffement climatique. وفما حاجة اخرى اللي هي ما عادش نلقاو l'espace نتاعنا intime باش نبداو seuls فيه، نرتاحوا ونقعدوا نحكيو مع روحنا. Donc solitude وال froid باش يكونوا اغلى حاجة. Donc تفرجوا في les documentaires واقراو les récits de voyage. هذايا موجود باش تاليمونتيو وتزيدوا تلهبوا pour enflammer ال passion نتاعكم. Voilà.